خيرك يا رب، كتر خيرك يا ربي، كتر خيرك يا ربي، كتر خيرك. بطرس حبيبي رودي، ان شاء الله على طول مبسوط يا بطرس. الله يخليك يا رب. بس بدي اعرف السبب. اكيد لقيت شغل. لا. ربحت اللوتو. لك يا خيي لا. ما في غيرها، طلقت مرتك. لك كمان لا. بدي اعرف شو السبب. خلص مسلسل ياسمينة. شو؟ لك ايه، ورجعت مرتي تحضر لي العشاء. كتر خيرك يا ربي، خلص كتر خيرك يا ربي، كتر خيرك يا ربي. بصير مرتي كتر خيرك يا ربي، نشكر الله يا ربي، كتر خيرك، كتر خيرك.